اهلا وسهلا ومرحبا بكم معايا اليوم فيديو جديد. كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال هذا النهار. وبالمناسبه اللي اول مره كيزور القناه ديالي كنقول لك ضرب دويره فيها، وإلا عجبك المحتوى ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس باش كيبقى يوصلكم ان شاء الله كل جديد كنحطو. وديروا لي اللايك، ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم، هي اللي كتحفزني وكتدعمني وكتخليني نزيد للقدام. ودوك التعاليق ديالكم الزويونه الاكيد اللي هي المحفزه. واليوم ان شاء الله غادي نعطيكم واحد الوصفه اللي انا كنديرها، وكنعتبرها انا وصفه سحريه ديال الاجداد ديالنا، كنديرها منذ القدم منين كانوا وليداتي صغار. هي الصراحه اللي كنستعمل كدواء وكعلاج هكا الكحه السعال كما كتعرفوا. ما كنبغيش ندير لهم هكا في ديك الفتره ديال ديك ديال الرضاعه ولا ديك المرحله اللي كيكونوا صغار فيها بزاف. ما كنبغيش ندير لهم الادويه بكثره هكا، باش كنحاول ما امكن نعطيهم الادويه داكشي اللي طبيعي وداكشي اللي متوفر في البيت، اللي كيكون احسن من داكشي اللي كيكون كيميائي، راكم عارفين اللي كاين. وهاد الوصفه هذه راه ساهله مهله، وانا متاكده انها غادي تنال الاعجاب ديالكم وغادي تجربوها وغادي تدعيو معايا الا جربتوها. والله البنات غير جربوها وردوا لي الخبر. هي عباره على لفته بلديه او لا فجله بلديه كما كتشوفوا بيضه على هذا الشكل هذا. ما كاينينش بزاف نتاع المقادير، ولا فقط غادي تحتاجوا غير واحد اللفته بيضه على هذا الشكل هذا كما كتلاحظوا. انا غادي نوريكم الطريقه ديال الاستعمال ديالها، طريقه جد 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 سهله. كنحاول هكا نحيد لا هاد القشور ولا هاد الرؤوس ديالها على هذا الشكل. ويمكن لكم تستعملوها بطريقتين، تقدروا ديروا لها بحال هكا حفره وانتم كتديروا بالموس حتى كتكون لكم واحد الحفره وكتخليوها حتى من بعد. كما تقدروا ديروها الطريقه اللي اسهل وكتجيني انا عمليه اكثر من انني ندير لها حفره، اولا كتعطيني هذاك الدواء اللي اكثر من انها تكون حفره. هي كنجيب واحد المبشره ولا واحد الحكاكه كما كتشوفوا على هذا الشكل هذا، وكنحكوها البنات غير بشويه هكا، كتحكوها حتى كتحكوها كامله. من طبيعه الحال نتوما الاخوات غادي تستعملوا واحد اللفته اللي غادي تكون كبيره، ولا غادي تستعملوا جوج لفتات جوج حبات هكا، باش غادي يعطيكم المقياس ديال اليوم الواحد. كل نهار غادي تبقاو ديروا نفس هاد العمليه هذه. انا هنايا غادي نحكها كامله حتى غادي نحكها وغادي نرجع لكم باش تشوفوا هذاك الشكل النهائي اللي حصلت عليه بعد ما حكيت هاد اللفته هذه ديالي كلها. في الحكاكه ديك المبشره اللي كتكون ماشي ديك الغليظه وماشي ديك الرقيقه، من الاحسن تكون مبشوره رقيقه باش هكا كتعطي هذاك الماء ديالها اللي هو فيه المنافع اكثر. صافي الاخوات هانتوما كتشوفوا راه كتحك معنا بكل سهوله. والله البنات الا انا هذه هي اللي كنستعمل لوليداتي، وبغيت زعما نفيدكم بها هكايا كفكره يكونوا مرض كيف شي عروبيه او في شي بلاصه اللي ما تيكونش لا فارماسي ولا شي حاجه كتكون غير بحال انتيبيوتيك عندك هكا في الدار كتعطيها لوليداتك لا حين تديها للطبيب ديالو. اقسم بالله البنات الا مجربه 100%. هانتوما كتشوفوا بعد ما طحنتها على هذا الشكل هذا ولا حكيتها كما كنقول لكم في المبشره، كيطلع لي واحد الخليط اولا واحد القوام كما كتشوفوا هكايا مبشوره مزيان مزيان مزيان. صافي هنايا اش غادي ندير لها دابا؟ نتوما ولكم الاختيار، انا نعطيكم جوج حوايج واللي متوفر عندكم ديروها. انا هنايا غادي ندير سنيده، غادي ندير جوج معالق كبار نتاع سنيده مع هاد اللفته هذه الصغيره كما كتلاحظوا. ولكن نتوما الا عندكم العسل الحر ديال النحل فمن الاحسن، وإلا ما عندكمش العسل الحر وعندكم غير العسل العادي ديال المنسم بشي عشوب ولا بشي برتقال اولا بشي نكهه ديروه. ما عندكمش ما عندكمش نهائيا ديروا سنيده كما درت انايا. هكا سهلت عليكم الطريقه. انا هنا ما متوفرش عندي العسل وبغيت ندير هاد الوصفه هكا لبنتي حيت مريضه ليا بالكحه، وقلت علاش لا ما غاديش نشاركها معكم باش تبارطاجيوها هكا كاع الناس اللي كيعانيو من هاد الكحه هذه الوليدات، خصوصا الوليدات حتى الكبار البنات. راه حتى حنايا نقدروا ناخذوا هذه الوصفه هذه، راه ماشي مضره ما ينفعتناش، راه ما غاديش تضرنا. المهم صافي هنايا غادي نخليها البنات هذه من الاحسن تخليوها ليله كامله حتى تطلق. وإلا ما بغيتوش ليله كامله فتقدروا تخليوها واحد 3 السوايع، ما تقدروش تاخذوها قبل 3 السوايع، القليله 3 السوايع باش تطلق هذوك المنافع ديالها. وإلا لقيتو كاع ديروها في الليل وتبات والصباح تبداو بها. انا هنايا غادي نخليها غير واحد الساعتين ولا 3 السوايع بحكم التصوير باش نوريكم حتى التصوير. وغادي نخليها انا هنايا غير 3 ديال السوايع ان شاء الله
حيت انا دايراها هنا بالصباح، وغادي نعطيها ان شاء الله للبنت ديالي، وغادي نشارك معكم يعني الطريقه ديالها اولا كيفاش كتولي بعد ما كتجلس يعني ديك الساعتين ولا 3 السوايع، كيفاش كيتغير اللون ديالها وكيفاش كتطلق هذاك الماء. وغادي نقول لكم كذلك يعني فوقاش تاخذوها، يعني الوقت اللي تاخذوها فيه وكل شيء. والله البنات الا غير جربوها انا متاكده انكم غادي تدعيو معايا من الاعماق نتاع القلب ديالكم، وحق الله العظيم الا وصفه سحريه وخطيره للكحه. هانتوما الاخوات كما شفتوا يعني حتى اللون ديال هذاك اللفت كيتبدل، كيولي بحال اسود، بحال يعني بكثرة ما كيعمر بهذاك الماء كما كتشوفوا، يعني كيولي كيطلق داك المنافع ديال الماء مع السكر مع داك الماء ديال اللفت كما كتلاحظوا، كيعطينا هذاك السيرو كما كنقولوا، كيخرج لنا هذاك الماء اولا هذاك السيرو. فيعني هاد الملعقه هذه ديال السيرو من هذا الحجم هذا كما كتشوفوا هانتوما، يعني واحد السيرو خالص وطبيعي 100% بدون كيماويات. كناخذوا ملعقه من كل يعني مورا وجبه، يعني ملعقه مورا الفطور، ملعقه مورا الغداء، وملعقه مورا العشاء لمده 3 ايام الاخوات، لمده 3 ايام. وديك الساعه نعليني والله رحميني الا فيك الكحه ولا في وليداتك الاغلبيه الكحه، وردي عليا الخبر. كنتمنى وحق الله البنات اللي كنتمنى هاد الوصفه هذه تعجبكم وتبارطاجيوها، يعني انا عطيتها لكم من قلبي. دائما الوصفات ديالي كنحطها لكم من الخاطر ومن القلب، وكلها يعني عندها مصداقيه. كنتمنى فعلا تعجبكم وتنال الاستحسان ديالكم، واللي مريض الله يشافيه. وتبارطاجيوها مع احبابكم كاع وصحابكم وفي المواقع التواصل الاجتماعي. وما تنساوش يعني ما تنساونيش يعني من الدعم ومن اللايك ومن التشجيعات. الى عجبكم بطبيعه الحال المحتوى وعجبتكم الوصفه ما تنساوش يعني تشاركوها مع خوتكم وتجربوها الى مريض لكم شي حد. وشكرا لكم. واللي اول مره كنشوف القناه ديالي مرحبا بكم، مرحبا بالناس الجداد. دائما كما تنقول لكم كنرحب بالناس الجداد والناس القدام كاع، بصحابي وصحاباتي كاع، الناس اللي مسانديني منذ البدايات والناس اللي انضموا للقناه ديالي جداد. كنقول لكم شكرا. وغادي هنايا غادي نكونوا وصلنا للنهايه ديال الفيديو ديالنا. كنتمنى هذه الوصفه هذه تكون يعني نالت الاعجاب ديالكم. غادي نضرب لكم ان شاء الله موعد اخر مع وصفه اخرى باذن الله. والسلام ورحمه الله تعالى وبركاته.